ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. ربنا تب علينا انك الرحيم. ربنا زد علينا انك انت الجواد الكريم. ربنا اعطنا في الدنيا حسنة وفي الاخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا ربنا خذ هذه العقبة وعزز هذه العسرة وبطلنا باسم الرسول وقنا سوء المقدور وارزقنا حسن الطلب واغفرنا سوء المنقلب بجاه حبيبك الأعظم سيد العجل والعرب صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم حجتي وعدتي فاقتي ورسيلتي وانقطاع وحيلتي ونص ماضي ادب واحتياطي وكن لي عذري وحبيبك العظيم سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم شفيعي في يومي وغدي. الهي كثرة من بحار جودك تغنينا وزرة من تيار عصرك تسقينا. رب ابني ما لا ينقصك واغفر لي ما لا يضرك. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. سبحان ربك رب العزه وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا اله الا الله.